قبل ما نبدأ الفيديو، علشان تعرف تعالج كلبك لازم تعرف تشخص المرض اللي عنده. التشخيص هيخليك تعرف تعالجه وهتتجنب العلاج الخاطئ. وعلشان ما طولش عليك، تابع للنهاية. أهلاً ومرحباً بكم في قناة الغاوي. السعال الكلبي والالتهاب الكبدي المعدي. على الرغم من أن كليهما معد، إلا أنهما يختلفان جذرياً في الخطورة والأعراض وكيفية الوقاية منهما. السعال الكلبي، هذا المرض يعد أشبه بنزلة البرد أو الإنفلونزا الخاصة بالكلاب، فهو عدوى شديدة الانتشار تستهدف الجهاز التنفسي العلوي. الأسباب وطريقة الانتشار: يسببه مزيج من البكتيريا مثل البورديتيلا والفيروسات. ينتشر بشكل أساسي عبر القطيرات المحمولة جواً من السعال أو العطس، وهو شديد العدوى خاصة في الأماكن المغلقة مثل مراكز التدريب أو المآوي. لذلك نجده منتشراً طوال العام، لكنه يزداد في فصول الخريف والشتاء لسوء التهوية. الأعراض المميزة: أهم ما يميزه هو السعال الجاف القوي والمتكرر والذي يشبه صوت الغرغرة. في كثير من الأحيان تنتهي نوبة السعال بمحاولة طرد البلغم أو الرغوة البيضاء، وهي حالة تعرف بالتقيؤ الإيقائي. طرق التجنب: أفضل طريقة هي اللقاح الخاص بالبورديتيلا، سواء كان حقناً أو قطرات أنفية. ننتقل إلى المرض الأشد خطورة، وهو الالتهاب الكبدي المعدي. هذا المرض ليس له علاقة بالجهاز التنفسي، بل هو عدوى فيروسية جهازية، ويستهدف بشكل رئيسي الكبد والأوعية الدموية. ينتقل الفيروس عبر البول والبول والبراز الملوثين واللعاب، وحتى عبر أدوات التغذية الملوثة. الكلاب المتعافية قد تظل تفرز الفيروس في بولها لعدة أشهر. هذا المرض لا يرتبط بموسم محدد، لكن الجراء غير المطعمة هي الأكثر عرضة للخطر. الأعراض هنا تشير إلى مرض داخلي خطير: خمول شديد ومفاجئ، وارتفاع في درجة الحرارة. قد تلاحظون اصفراراً في الأغشية المخاطية والعينين، وألماً في البطن، وأحياناً نزيفاً أو ظهور كدمات بسبب تأثير الفيروس على عوامل تخثر الدم. ومن العلامات المميزة التي قد تظهر حتى بعد التعافي العين الزرقاء أو تعتيم القرنية. الوقاية هنا حاسمة وتعتمد بالكامل على التطعيم. اللقاح ضد هذا المرض يتم تقديمه عادة ضمن التطعيم الثماني الذي يعطى للجراء في مراحلها العمرية المبكرة. هذا التطعيم يوفر حماية قوية جدا من الفيروس. الحفاظ على نظافة البيئة ومنع الكلب من الوصول إلى فضلات الكلاب الأخرى هو أيضا إجراء وقائي مهم. الخلاصة: السعال الكلبي هو مشكلة في التنفس، ويمكن علاجه غالباً بالراحة والدعم. الالتهاب الكبدي المعدي هو فشل في الأعضاء الداخلية والكبد، وهو مرض مميت يتطلب تدخلاً بيطرياً عاجلاً، والوقاية منه تكون بالتطعيم الثماني. تذكروا دائماً، التطعيم الثماني هو درع حماية أساسي لكلبك، يحميه من الالتهاب الكبدي والعديد من الأمراض الأخرى. لا تترددوا أبداً في استشارة الطبيب البيطري عند ظهور أي من هذه الأعراض. شاركونا أسئلتكم في التعليقات، وإلى اللقاء في فيديو جديد.